اغرب شخير غتسمع في حياتك هو هذا. المهم تبع الفيديو حتى الاخر وكلشي طالع على رقم 5. الشخرة رقم 5 راه ما يمكنش. المهم سمع. هذا داير بحال هذاك الصوت ديال الباطو ملي كيبغي يقلع الباطو بحالو. رقم 3 ما يمكنش، ولكن الخمسة راه بحال شي باب خاصو الزيت بحال هكا، باب مصدي هذا. مطلعين عليه مسكين. رقم 5 اللي مبغاش تفهم ليا، شوف شو راش خير كي داير. اسمع هي تبان رقم 5 راه ما يمكنش. لا بزاف شخرت فيها طق طق، شخرة فيها طق طق، الهبال نيش.